يا الله يا الله، اجى. يعني اليوم اقوى عزيمه، يعني انا وصاحبي، وحده الي ووحده الي، اللي خلي يقول لجماعتي شبابه بالعزايم. يعني هو يعزمني على لفة فلافل وانا اعزمه على مندي، وانا همين من زمان ما شايفه، فيعني لازم اعزمه على شي دسم. العب بيها اليوم، العب بيها. هلا هلا هلا. يا الله يا الله يا الله، خلي هنا المندي امل ما يجي صاحبي وناكل سوا. خل اروح انتظره. خل اروح انتظر صاحبي حسين. هاي شنو هاي الريحة؟ جايب شباوي. شنو هذا المندي؟ هلا باشا مسافرين صوص. هاي مشتبه الربع ما يهده، شلون جابتني الصواني مندي؟ والله ما ادري باشا مسافرين وين بعد دجاجة بعد دجاجة. شباب نسينا ليش انت ياخذها. منو؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا يا مرتضى، شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله خير. شنو من زمان ما جاينا؟ والله هاي بعد شو اسمه. تعال تعال، تفضل تفضل حبيبي الغالي، سلام. تفضل تفضل بيت بيتك. يا الله. اهلا وسهلا، زادت من البركه. الله بخير. شكو ماكو؟ الله صار هداهم. ايش تشتغل؟ وين قاضيها؟ بشتغل بالاسواق. بالاسواق؟ إيه. عاشت ايدك. يعني شنو انت اشتغلت بالاسواق بعد ما نشوفك؟ عندي بس الجمعة عطلة وارتاح فيها والله يا اخوي. حتى خلصت، شو بساعة خلصت؟ يا ابوي بعد ما اقدر، خليني اشرب لي. شنو هاي؟ حتى الروبة خلصت. شنو هاي؟ بعد ما اقدر، بعد ما اكل منه لا اشغل الصبح منه لليل. يا الله. يلا اخوي اترخص انا. لا والله بيت. لا والله. لا والله تبغى غدا. لا والله الدرع عندي شغل. والله ما تطلع، يلا نتغدى. وشلون جبت لك اكل اللي تحبه واللي يحبه قلبك؟ امزحنا عليك. لا ابد. لا والله. راعي الغداجي اخوي غالي محترم. هاي شنو؟ وين الصواني؟ ها يمكن بالثلاجة ما خلتها. ما هن كان وين راحن؟ خل اروح اسال نظوري احسن، لان نظوري يبدا كل شي بالبيت. منتظر هم شفت؟ اصل عصوني ماكل الاكل مال صاحبي، صاحبي هسه بالبراني شطي. ولك هاي ليش شو مسوي؟ ما صحن اثنيناتي. ولك هذا شنو انت؟ ولك شلون الولد بالبراني وعزمته؟ شباوي هسه ما اقدر ارد عليك لان كلش متفوخ. جيب وياك بطل زفن لو لبن اذا ما تصير زحمة. ايه حقك اذا ما اكلت اثنين صواني، ولا كاني الاكبر منك صينية بالقوة اكمل. خلي يروح صاحبي ودار اتفاهم وياك، انا اعلمك يا الخبيث الغثيث ال مستهتر. هي بسطة واحدة احسن من بسطتين. يلا عادي. هسه والله شكل صاحبي واخويا كل المندي هم ما يصدق. والله فشله يا ربي. احسن شي اطلع له بدرب انه ابوي متخربط، هو هذا احسن شي. حبيبي الظاهر انا اعتذر منك، ابوي اتخربط راح اروح اوديه للمستشفى وانا اترخص وراح اروح. ها شبيه حجي؟ عنده العافية ان شاء الله. يلا انا هم بدي اروح. حبيبي ان شاء الله بالايام القادمة اسوي لك احلى غدا وتدلل. روح، حبيبي ما الغالي، تقصر. محترم. يلا. تفضل غالي محترم. يلا اخوي، في امان الله. في امان الله، تصل بالسلامة حبيبي اخوي. الله يعافيك، بالسلامة. انا علمك نظوري تتفشلني ويا صاحبي اليوم، شي خاصك مني؟ طفرة الافعال. اطلع يا نظوري. والله هسه وين القاه والبيت ايش كبره؟ لقيتها، نقطة ضعف الاكل. خل اصيح له اقول لك نظوري جبت لك شلون شيش كباب يموت، اطلع لي خوش كباب، اطلع لي. ويلي كباب، ويلي هاي كباب، وين كباب؟ شلون كباب؟ راح يكسرك تكسر. لا لا، ترى مو انا اكلتها. لا.